السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حسب ما هو متداول اليوم على مواقع التواصل الاجتماعي، نشر صور الشبان الحراقة الذين توفوا في عرض البحر بولاية شلف. هؤلاء الشبان خرجوا ليلة الخميس إلى الجمعة في رحلة سرية إلى الضفة الأخرى بحثا عن مستقبل أفضل. الحادثة الأليمة أحزنت كل الجزائريين، خاصة وأن جميعهم شبان في مقتبل العمر. سكان منطقة البقعة لولاية شلف أين ينحدرون هؤلاء الشبان الحراقة عبروا عبر صفحاتهم على الفيسبوك عن مدى حزنهم الشديد، داعين من الله أن يتغمدهم برحمته الواسعة وأن يلهم أهلهم وذويهم جميل الصبر والسلوان. إن لله وإن إليه راجعون، والله يرحمهم ويوسع عليهم.